السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شخباركم؟ شخبار وليداتكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله بسم الله بسم الله. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. عندي واحد الوصفة ديال الوليدات الصغيورين، ديال الولاد الصغار، يعني شغل نقول لك، المهم عام 7 شهور. واحد الوصفة جبتها لكم باش تعودوا تداووا بها الوليدات الا عندهم الكحبة ولا عندهم داك سميتو البلاغيم في الصدر. كتخولي من الصدر ديالهم البلاغيم، ما تخليش، مجربة 100%. ونطلب الله تعالى بالشفاء العاجل. ولكن خصكم الا درتو هاد الوصفة هادي يعني تتبعوها 5 ايام 6 ايام حتى 10 ايام وانتم تعطوها لداك الطفل حتى تخولي الصدر ديالو. المهم واحد المكون راه معروف عندنا في المطبخ ديالنا، الحمد لله، راه دائما حنا كيكون عندنا كل شيء عندنا في المطبخ ديالنا. المهم عندي هنايا اللفت، عندي اللفت هذا كنشدو كندير ليه هكا. اللفت الصفر ولا كما كان النوع ديالو، اللفت الصفر ولا الابيض ولا كما كان النوع ديالو، كنشدو كنبقى ندير ليه هكا، كنبقى ندير ليه هكا، نتكيس عليه باش ما نتقبش اللفته. تكيس مهما يعني الانسان يتكيس على اللفت باش ما يتقبهاش، حيت راه غنديروا فيها غنديروا فيها العسل ولا السكر حتى يعني تدير داك السائل. نديروها في الليل والصباح نصبحوا نعطيوها للوليدات، نعطيوهم معلقه منها. الا كان عندنا العسل الحر غنديروه، ما كانش عندنا غنديروا السنيده، ولكن العسل راه احسن، العسل ديال النحل. الا عندنا نديروه، ما عندناش غنديروا غير السنيده. فما نقولش لك عليها مجربه، راه الكبار كيديروها، يعني الكبار يديروا لهم واحد الوصفه كبيره يعني. اما الوليد تقدر ديروا ليه واحده من هادو، لفته من هكا، خايفه نتقبها هذه. نحاولوا نخويو اللفته هكا، نخويوها هكا. وعندنا هنايا البصله، انا دايره معها شويه ديال السنيده. عندي هنايا البصله دايره مع عندي هنايا البصله دايره معها السنيده. هذه غنعمرها بالسنيده، وحده غندير فيها العسل. المهم هذه اللي فيها البصله والسنيده، اولا ديروا العسل مع البصله، ديروا العسل مع البصله والسنيده ديروها بوحدها. يعني اللي فيها السنيده غديروها، ما ديروش فيها البصله، وحده غديروا فيها البصله وحده ما غديروش فيها. المولين البصله ما ربنا يكونوا الوليدات صغيورين بزاف ما يبغوش ياكلوها لكم، اللهم من الاحسن ما ديروش فيها البصله، ديروها المولين عام عامين البصله. هاي السنيده، وانا كنت دايره مع البصله شويه السنيده، كنعمر السميتها ديالي هكا كنعمرها هكا. انا دايره هاني دابا كان ضاربني البرد والحمد لله، الحمد لله. كندير هكا السنيده حتى باش تعطيني داك سميتو السائل، غادي يبقى يذوب حتى يذوب كله. وكندير عليها هاد الغطيو ديالها. ملي غندير عليها هاد الغطا ديالها غادي ندير لها واحد سميتو واحد البلاستيك غذائي ونغطيها. غندير لها بلاستيك غذائي وغادي نغطيها حتى وكان يصبح الحال.
اذا درتها في الليل غادي نديرها حتى يصبح الحال حتى الصباح ونعطيها ليهم. درتها بالليل، درتها بالنهار حتى الليل ونعطيها ليهم ملي يبغيو العسل نعطيها ليهم. كنشد ندير بحال هادي، بحال هكا بحال هكا، كندور على الكاس هكا. كاس غنديرها هذه في الكاس هكا، نديرها في كاس. نوريكم بعض الطريقه يمكن ما شفتونيش. هذا كاس كندير هذا الكاس هكا، وكندير هاد سميتو الغذائي، بلاستيك غذائي نغطي به اللفته، نغطي به هاد اللفته هادي. اي واحد يديرها لوليداتو ما دير حتى حاجه، كيديروها حتى الكبار. وغنزيدكم واحد الحاجه اخرى، اللفته شنو فيه غندير لها هكا ونغطيها ونخليها، ما نديرها لا في الثلاجه لا والو، نخليها تبات حتى الصباح. عاوتاني غنشد اللفته الاخرى ونحيد ليها هذه صغيره شويه، ما عنديش هادشي اللي عندي مازال ما خرجش المارشي. كندير تاني الاخرى هكا، ونحاولوا ما نشقوهاش، نحاولوا يعني نتكيسوا عليها باش ما تشققش. نحاولوا نديروا هكا، نحاولوا باش ما نشقوش اللفته. اللي عندهم الوليدات في هذا البرد راه كيتخنقوا ليهم، هذا احسن من هذاك السيرو اللي كتشريو ليهم ديال سميتو. دابا نعاود نوريكم واحد السيرو كيدار كيشربوه الكبار والصغار. المهم راه كاين عندي بزاف ما يتقال، سبحان الله العظيم. المهم حاولوا باش ما تقبوش اللفت، حاولوا ما تقبوش اللفته، خليوها صاينه وما تحيدوش ليها هاد الجدير هذا، لا حيدتو لا راه غادي داك السائل يخرج كله. هكا هكا. المهم انا تفرمات ليا شويه من هنا، غادي ندير فيها العسل. انا كنت ندير في المهم حتى ديال البصله خصها يدار فيها العسل. غادي ندير فيها العسل وواحد الفص ديال الثومه، هذه بالعسل وفص ديال الثومه. ها هي فيها العسل، ها هي درت فيها العسل. نجيب لها واحد الكويس صغيور، هذه صغيره غنديرها في هذا الكويس هكا هكا. ها هي فيها العسل ودايره فيها فص ديال الثومه، يعني فص ديال الثوم. ولا نص كاع ديال الفص ديال الثوم. طريف ديال الثومه غنديرو فيه هذاك الكاس، نقطعو على جوج بحال هكا، وغنديرو في هذيك الكاس قد هكا قد هكا ثلث ديال فص ديال الثوم. هاني درتو، ها هو فص ديال الثوم غنديرو فيه هذه، وغادي نغطيها ونخليها تطلق السائل ديالها حتى هي، ولكن غنغطيها حتى هي ببلاستيك غذائي. مانيش كنضرب من البرد حتى غير هي الحمد لله يا ربي. نشد هذه، هاني درت ليها الغطا ديالها فيها العسل، وغادي نغطي الكاس وكل شيء بواحد البلاستيك غذائي هكا هكا، وكنحزم عليه وكنخليه. الا درتو في الليل حتى الصباح ولا درتو في النهار نخليه حتى الليل. ملي بغي نعسو نعطيهم، وحتى حنا نشربوا هذا الشيء هذا، حتى حنا نتناولوه ونديروا لفته كبيره. الا كنا كبار نديروا لفته كبيره ونديروا فيها. هاي صايبت اللفته. وبالنسبه لهاد اللفت هذا اللي انا صايبته هنايا، الا كان واحد كبير غندير ليه فص ديال الثومه كله ونديرو معاه. هذا هو غادي نشدو ونرقو وغنديرو في شي
كويس ونخليه حتى هو ولا شي بلاصه تسد ولا هكا. ندير عليه السكر ولا العسل، مبقاش عندي. تبارك الله معاه. هذا كنشدو كندير ليه هكا. هي عندي السنيده هنايا غنديرو عليها. ندير معاه حتى فص الثوم بالنسبه لنا كانوا الكبار. الفص ديال الثوم ندير عليه هذا. السنيده ها هي فيه، نخليه حتى يطلق. انا غنديرو دابا بشي حاجه اللي تكون هذه، غير بغيت نجمع به السنيده حيت هنايا كاين السنيده، وغنقدر نزيد شي شويه السنيده شويه قليله. المهم ندير جهد عاشق ديال السنيده، معلقه ديال السنيده نديرها فيه، ودايره معاه فص ديال الثوم. ها هو نجيب شي هادي شي حاجه اللي تسد. نديرو هنايا ويكون القرعه ديال الدجاج. نسد عليه مزيان. نزيدو شويه السكر. زدتو معلقه ديال السنيده ونخليه كيطلق. وغندير معاه واحد شويه ديال السكنجبير، شي ربيس معلقه. هذا بالنسبه للكبار، رس معلقه ديال السكنجبير واللفت والسكر، ولا كان عندنا العسل نديرو العسل هكا ونخليه حتى يطلق. نسد عليه ونخليه حتى يطلق. الليل نشربو ملي نبغي ننعس، ولا حتى الصباح نشربو هكا. نسد مزيان هكا ونخليها هكا. يكون ديال الدجاج نسدها هكا مزيان ونخليها هكا. كنسد هاد القريعه ديالي بلا تكونوا ما سمعتونيش كندوي بشويه. نسد القرعه ديالي هكا ونسدها مزيان ونخليها حتى الليل، ولا نخليها حتى الصباح. هاد اللفت المقطع اللي خرجت من هاد اللفتات الاخرين، من هاد اللفتات. المهم هذا نخليه هنايا. كاين بالعسل وكاين بالسكر، وكاين هاد المقطع درتو بالسكر، العسل ما بقاش عندي. المهم الحمد لله. ايوا نطلبوا الله تعالى يقضي لكم الغرض هذا يجيب الشفاء لوليداتكم ان شاء الله يا ربي. له لا يضرهم وله لا يشوفنا فيهم حاجه خايبه. راه وليداتنا تحنا. اسال الله العظيم رب العرش العظيم اي يشفيهم. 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 هاد البلاستيكات درتهم باش ما يدخلش ليهم البرد. هادو هذه مسدوده، وهادو درتهم هكا في الكويس حيت ما غيديروش ليا في القرعه. درتهم في الكاس باش يجلسوا فيه وما تحيدوش ليهم ديك التحتانيه ديالهم. المهم هذه راه ضربه بثلاث الدراري. وغنوريكم واحد سميتو. المهم من بعد غادي نوريكم واحد اللفت كيفاش يدير فيه الانسان الا تحرق، كيفاش يدير اللفت. وكاين بزاف اللفت، راه فيه بزاف ديال الدوره، فيه الكبريت، فيه المعادن كلهم، الحديد فيهم، يعني فيه بزاف ديال الحوايج اللفت. سبحان الله العظيم حنا راه كنتجاهلوه، راه حتى السرطان كيقضي عليه. يعني راه خاصنا نديرو هذا الشيء هذا بالعسل. ولا كان شي واحد فيه السكر ما تعطوهاش ليه. هاد الوصفه الا كان شي واحد فيه السكر ما تعطيوهاش ليه، راه حيت فيها السكريات. وخا العسل راه محال. المهم العسل راه ما كيكونش 100% بان راه حر، الله اعلم.
المهم اللي عنده السكر ما تعطيوش هاد الوصفه، ما تعطيوش هاد الوصفه اللي عنده السكر. ما كدار الدراري كدار الكبار كدير كلشي. اللي عند الانسان السكر يقدر يدير معلقه العسل اللي يعرفوا بانه بصح ديال النحل، ويدير فيها معلقه في اللفته ويخليها تتقطر ويشربها هو. لا كان الانسان كبير راه مزيان. المهم ويدير مع البصله، البصله راه كتقضي على السكريات. مهم ما تنسوش الاشتراك في القناة ديالنا. الله يجازيكم بخير ويبارك لكم في صحيحتكم. إلا جات على خاطركم الله يجازيكم بخير. ديروا لنا لايك وتهلاو فينا. الله يجازيكم بخير. وحنا كنتهلاو فيكم بالوصيفات، حنا ما نبخلوش عليكم وانتم ما تبخلوش علينا، خير منكم يعني. نطلب الله تعالى يفرج علينا وعليكم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. يا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.